الراجل يحب المراة اللي قلبها بارد وما على بالهاش كاع بالدنيا، وهذا واش قالوا ناس زمان. قال لك ناس زمان بكري كان راجل ومرته عايشين لاباس بهم، وعنده واحد المراة فنيانه وقلبها بارد ومعفونه ما تقدروش تيماجينيو، لدرجة انها كي تعجن الكسرة وتخبزها ديرها مدورة، ما ديرهاش فوق ال potager، ديرها غير في الارض وما تغطيهاش même pas بال torchon، وتجي هذيك الدجاجة تعفس على هذيك الكسرة برجليها. وشفتوا كرعين تاع الدجاجة كيفاش دايرين، جايين كيما رشان فوق الكسرة، وطيبها هكاك normal، وراجلها ياكل ويستبن ويقول في قلبو شوفوا مرتي كيف دارت لي رشام هذاك فوق الكسرة. عاش معاها سنين وسنين، والحق وين ماتت المراة هذيك، ومع الزمان عاود زواج وجاب مراة معروفة بشطارتها ومعروفة بنقدتها. المراة هذه كانت كي دير الكسرة تحطها فوق ال potager وتغطيها بطرشونه، الدجاجة كانت كي تدخل ما عندهاش وين تحفس، alors كي كانت دير له هذيك الكسرة نقية الله الله، وكان هو ياكل ما يلقاهاش مرقومه، وكان كل مرة ياكل ويتنهد، حتى جا واحد النهار قالها ملي ماتت المرحومة ما كلينا كسره مرقومه. شفتوا كيفاش تمشي الدنيا يا البنات؟ وانتم واش من نوع؟ من النوع اللي قلبه بارد على شغل ولا اللي قلبه حار؟ مدوا لي رايكم في les commentaires.